الاولى الشرن كاين 4 دراهم، اتفاقية تسنات ما ممنوع الحوت يتباع فوق 4 دراهم وما ممنوع يتقل 4 دراهم، والسردين ممنوع يتباع فوق 3 دراهم فكادير. اما كاين المراسي الاخرين في الجنوب بحال طنطان 2 دراهم ونص، بحال العيون 2 دراهم و70، 2 دراهم ونص، بحال بوجدور 2 دراهم ونص، بوجدور فيه 2 دراهم و20، 2 دراهم و30، حتى 2 دراهم ونص، الداخلة فيه 2 دراهم ونص. كابايلا كدير 2 دراهم ونص الكيلو، 2 دراهم ونص الكيلو، اتفاقية سنات. لا نشوبه 6 دراهم الكيلو، اتفاقية سنات مع المهنيين، مع الجمعية المغرب كامل ديال الصيد الساحلي ومع المكتب الوطني للصيد واللوزينات تسنات، وعطيناها للمكتب الوطني للصيد باش يطبقها. مع الاسف ما تبقاتش، وتبقات في القانون، كاينه في القانون. والحوت اللي كيتباع في المراسيد المغرب كاملين كيطاكسيو الحوت، السردين 3 دراهم، الشرب ب 4 دراهم، لا نشوفها ب 6 دراهم، كابيلا ب 2 دراهم ونص. دابا الان حاليا في اكادير وفي المراسيد المغرب كاملين غير كاين شي فرق ديال 20 درهم 30 فرانك. والمراكب اللي كيدخلوا اليوم لاكادير كيطاكسيو الحوت 3 دراهم. وعلاش هذا الحوت كيتباع على برا ب 300 ريال؟ مشيت للمرسى كيقول لك كتكون الدلالة. فين كاين هادشي الدلالة؟ ما كاين لا حتى شي دلالة. الا كاع كاينه الدلالة في المرسى، وهاد السردين كيتباع ب 300 ريال للصندوق، ولا كيتباع ب 150 درهم للصندوق، ولا كيتباع ب 20 درهم للكيلو، ولا 30 درهم للكيلو. كنتحداكم تمشيو عند المكتب الوطني للصيد، واش كاين شي واحد كيتاكسي السردين فوق 3 دراهم؟ ما كايناش. واش كاين شي واحد كيتاكسي كابيلا فوق 50 ريال؟ واش كاين شي واحد كيتاكسي الشر فوق 40 ريال؟ وانت حنا الالتزام بيننا وبين الوزارة، هاد الثمن درناه للوزينات باش نوصلوا الحوت للوزينات. اليوم اللوزينات ما بقاش كياكلوا الحوت، راه الثمن داروه المهنيين مع الوزارة مع المكتب الوطني للصيد. ولكن اليوم هاد السردين كيتباع ب 3 دراهم، البحري اليوم كيتخلص ب 3 دراهم، البحري عندنا في المرسى كيتخلص ب 3 دراهم، ولكن من المرسى لهنا 300 ريال، 200 ريال، 250 ريال. وغير البارح السيد شرا جوج كاميوات ب4 الملايين في المرسى وباعهم في مراكش ب 30 مليون، 35 مليون. اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر. اصحاب المراكب ديال السد ديال فكادير، هذوك الناس الاصليين اللي عندهم المراكب ما بقاوش في القطاع ديال الصيد الساحلي، كلشي مساكن داو لهم البريكيه البطيات، كلشي داو لهم البطيات. علاش بهكا؟ جايب الحوت من البحر باعو ب 3 دراهم باش يستر المواطنين، فيه ال taxe، فيه l'assurance، فيه الضريبة، فيه ال réparation، فيه كلشي. هذاك اللي شراه جا باعو ب 300 درهم، 200 ريال، ماشي هذاك غيشري باركو، غيشري المغرب كامل. راه اليوم عندنا واحد الكارثة في الصيد الساحلي، راه البرقاقه والمارينات هما اللي شروا البطيات ديال السردين، جاو عريانين ما عندهم والو في القطاع ديال الصيد الساحلي. اليوم هما اللي تسمنوا، بيعوا شري في الحوت وما تخدم في الحوت. طلعوا على روسكم شوفوا شكون دابا باقي اللي عنده باركو، البرقاقه والمارينات بصحتهم، موالين اللوزينات ومالين البطيات غادي يفندوا، موالين المعامل ومالين اللوزينات ومالين البطيات غادي ينفندوا، والبرقاقه والمراينات طالعين الصاروخ وباقي كتعاون معاهم المكتب الوطني للصيد. حرام، حرام باش السردين يتباع فوق 3 دراهم فكادير، الا تباع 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 غيتباع ب 3 دراهم ونص، 4 دراهم، واخا يوصلوه الناظور. هاد الناس ما بقاش كيقنعوا. ولكن كلشي على هاد الشيء اللي وقع كنحمل المسؤولية للمكتب الوطني للصيد اللي خص هي تراقب، عندها الكاميوات ديالها، عندها كل شيء، فاشلة في الخاوي وفاشله في البيع ديال السردين وفاشله في الاثمنه ديال الحوت. اش غنديروا حنا؟ حنا ما عندنا ما نديروا. حنا اليوم الطاكس ديال البحري عندنا 3 دراهم، لا دريد البحري فيها 1000 درهم، 1500 درهم. علاش؟ علاش هكاك؟ كان طاكسي 3 دراهم، حنا قانعين الله يجعل البركة، كنقلبوا على الحلال. ولكن علاش هاد المواطنين في مراكش ياكلوا السردين ب 300 ريال؟ علاش ياكلوا في اكادير وغير اكادير في الباب ديال الديوانه كنشريوه ب 300 ريال، الباب ديال الديوانه كنشريوه ب 300 ريال وكيتاكسا ب 3 دراهم ويبيعونا ب 300. حرام. عنده الفاكتوره ديال 3 دراهم، خص يبيعنا ب 3 دراهم و20، 3 دراهم و40. حنا مهنيين، ما تقولوا حنا كنزيدوا عليكم الحوت، حنا مهنيين كنبيعوا لكم الحوت 3 دراهم. المثال بيعوا شري في الحوت وما تخدم في الحوت. شوفوا مع الناس اللي كيشريو الحوت اللي كيوصلوا لكم الحوت في الطريقة. خص المكتب الوطني للصيد كل مراقبة، ودرنا المارشيات في مراكش بني ملال، ودرنا واحد العدد ديال المارشيات في في شمال المغرب. هذا الحوت اللي كيتباع ب 3 دراهم يمشي la halle de poissons ديال المكتب الوطني للصيد، وتكون المراقبه. الكاميو يخرج من اكادير ب l'email ديالو، بالنمره ديال الكاميو، ب cahier de charges ديالو، ب IRENI، بكلشي، خص يراقبوه فين مشى، ويتباع ب 3 دراهم و20، يتباع حتى بال double ب 6 دراهم بصحتهم. المراقبه ما كايناش. وما تلوموش الصيد الساحلي، راه الصيد الساحلي واللوزينات واكلين الدق، اللي مبرعين هما اللي كيبيعوا ويشريوا في الحوت السماسيره وما عندهم حتى شي حاجه. وشكرا.